السلام عليكم متابعين قناة سامسونج. شفنا في الفيديو الاول تكلمنا فيه على تقديم ديال برنامج باوربوينت. في هذا الفيديو غادي نتكلموا على برنامج باوربوينت عن قرب، يعني تطبيقيا نعرفوا اكثر واكثر. اول حاجه ملي كنبغي نفتح برنامج باوربوينت كنجي هنا لديماري، هذا ويندوز 10، كنقلب على مايكروسوفت اوفيس 2013، كنهبط باوربوينت كنكليكي عليه، تفتح ليا واجهة البرنامج بحال هكا. كنعزل نوفيل بريزونطاسيون وكيكونوا عندي هادو اللي هنا، هادو لي تام الا بغيت نفتح انا واحد الشكل اخر ديال البرنامج باور، كليك على نوفيل بريزونطاسيون لاباج بحال هكا. هذا ويندوز 10. فوالا في ويندوز 7 سوا كتجي لديماري اللي هي هذه، هي هنا كليكي على اول بروغرام. ملي كنكليكي على اول بروغرام كتخرج لي هاد الفونيتر، كنمشي لمايكروسوفت اوفيس 2013، كنعزل برنامج باوربوينت. ملي كنفتح البرنامج كيتفتح لي بحال هكا. وهذا كنديرو واحد الريغلاج في الاول. فوالا كنجي الفيشيي، كنجي الاوبسيون، كنجي لونجسترومون، كتكون هنا 15 مينوت. هاد 15 مينوت ديالاش؟ هاد 15 مينوت يعني لو طون اللي غدار فيه لونجسترومون ديال باوربوينت، ديال هذيك البريزونطاسيون اللي انا خدام فيها. هي كتكون في الغالب باغ ديفو كتكون 15 مينوت. هما كيقولك اونتر ان نومبر، ملي كتكليكي كيقولك اونتري ان نومبر ما بين 1 و 120، يعني مينيموم هو 1 هو اللي غادي ندير. وانا خدام في البريزونطاسيون وكدير ليا لونجسترومون كل مينوت، كل دقيقه كدير ليا لونجسترومون. نجي عاوتاني غندير واحد البتيت ريغلاج ثاني، غادي نجي نفس الفيشيي اوبسيون، غنجي جينيرال وغنشونجي هنا لو تيم دوفيس، يعني هاد لو تيم كنرجعو غري فرونسي باش ما يضرنيش في عينيا. هو كيكون على حسب كل واحد وشنو كيعجبو. انا ديما كيعجبني هاد غري فرونسي، اغلبيه غري فرونسي، هذا هو باش كنخدم بزاف. فوالا ملي درنا هاد لو ريغلاج كيعطينا هاد لا كولور كتبدل. فوالا غادي نجيو لا كرياسيون، نديرو واحد دوطخ ريغلاج، نجيو لكرياسيون، نجي لميتر اون فورم. فوالا لا ميتر اون فورم كاين فيها رومبليساج يونيك هو هذا، ومن هنا كنتحكم في لا كولور ديالو. حسب واحد جوج والثالث من هنا، ولا واحد جوج الثالث، واحد جوج الثالث، واحد جوج الثالث. هادو هاد الصف هادو كيضروش في العين. ناخذ هاد لا كولور ولا هذا، هاد لي كولور مزيانين. بغيت نقص من الشده ديالو كنجي هنا، كاين رومبليساج ديغرادي، هاد رومبليساج ديغرادي. فوالا كاين من هنا، الا بغيت نعزل بحال رومبليساج من هنايا. فوالا هذا هو با ديفو. عزلت شي واحد اخر كتشونجا، نقدر نشونجي الكولور اللي بغيت، لورينطاسيون ديالو لي نورمال. فوالا عندنا هاد البوان دو ديغرادي. هاد البوان دو ديغرادي يعني هاد بصح هاد التكست هو هذا. فوالا باش نقدم فيه. فوالا كاينين هاد لي زوبسيون دو بوان دو ديغرادي. كاينه هادي الا حركتها غيبان لك كيتحرك. فوالا نشونجي ليها لا كولور ديالها، نكليكي هنا وندير لا كولور باين باش يجي واضح، ندير لها الصفر. فوالا كاينه هادي اللي تحت منا، غنشونجي لها لا كولور ديالها حتى هي، ندير لها لو روج باش يبان ليا الفرق. الا زدت من هنا
كنزيد الصفر. الا زدت هنا كنزيد لو روج. كاين اللي تحت منه عاوتاني، هذا نقدر نشونجي ليه تا هو لا كولور نديرو في الخضر. فوالا كاين ما تحت منه عاوتاني، ها هو هذا نبدل ليه لا كولور نديرو في النوار. فوالا بغيت نزيد واحد اوتر كونترول، زعما نزيد واحد لوبسيون ديال ديكراد، كنكليكي غير كنكليكي كتزاد وحده. بغيت نسيبريميها كنجي لهاد لونغل هذا كنكليكي على بوان دو ديغرادي اكتيف كنسيليكسيونيها كتسيبريما. بغيت نزيد اون اوتر كنوريك انا وكنزيدها كتزاد هنا. كي كنحاول باش نزيدها في البلاصه اللي بغيت انا احسن نكليكي بلا سوري. بغيت نسيبريميها من لا سوري. فوالا وهنا كنزيد لا ترونسبارونس ديال هذاك لي بوين ديغرادي اكتيف. انا مسيليكسيوني هادي هنا ديغرادي ديالها، وهنايا كنزيد ليمينوزيتي يعني كنزيد الضوء ديالها الشع. فوالا كاينه موتيف دو رومبليساج. هاد لي موتيف دو رومبليساج هادو فوالا وحتى هما كنقدروا نشونجيو ليهم لا كولور ديالهم من هنا. هادي ديال فون ديكرون اريال بلون اون بلو، بروميير بلون في الجون. هنا كنشونجيو رومبليساج افيك ايماج او تكستور. كاين عندنا هاد رومبليساج افيك ايماج او تكستور، سوا كناخذوا لو تكستور من هنايا اللي هما ديسپونيبل ديال البرنامج. على سبيل المثال هادي هنا كنزيدو الترونسبارونس ديالها، يعني الا بغينا نزيدو الشده ديالها بحال هكا ها هي كنقص هكا هي كتزيد غدا كتوضح. فوالا ولا كيكون عندنا واحد لا تكستور كناخذوه من برا، هادي نقدروا نزيدوها اولا لي تكستور اون بلو كيولي لاغيير بلون ديالك، ولا اون لين باغ انترنيت. يعني باغ انترنيت نديرو ريشيرش ايماج ابينغ وندير تكستور رونطري طلعوا لي تكستور، ونقدر نعزل لي تكستور اللي بغيت. نديرو سبيل المثال هذا انسيري. فوالا تيليشارجمون تكستور وغادي تانسيرا. فوالا نرجعو رومبليساج اوني ونعزلو لا كولور اللي عزلنا حنا في الاول ديالنا اللي هو هذا. فوالا نرجعو من بعد ما صاينا هادي نرجعو لاكوي ديالنا. نرجعو لاكوي كتكون من 6 لي جروب. كاين عندها بريس بابيي، ديابوزيتيف، بوليس، باراغراف، ديسان اي موديفيكاسيون. شوفوا كل واحد على حده. الديسان هو اللي ما غادي نشوفوش في هاد لا فيديو. فوالا نبداو ب ديابوزيتيف. جروب ديابوزيتيف فيه سوا كنكري من هنا نوفيل ديابوزيتيف، يعني كنعزل الشكل اللي بغيت ديال ديابوزيتيف على سبيل المثال هذا. فوالا كنعزلو هذا من هنا من ديابوزيتيف عزلناه ودرنا تيتر اي كونتوني خرج لينا ديابوزيتيف بحال هكا. في الغالب كنعزلو سيبريم، كنعزلو خاوي. باش نعزلو خاوي كنجي هنا كنعزل ديابوزيتيف فيد بصح هاد البروميي خلي هذا اللي حنا درناه ديابوزيتيف فيد. فوالا نرجعو لهذا غادي ناخدو الانسيرسيون ناخدو منها زون دو تكست باش نخدمو هادشي. هذا هو اللي كاين في هاد ديابوزيتيف. فوالا غادي نشوفو واحد لوبسيون ثاني الا بغينا نديرو ديابوزيتيف، سواء كنكليكيو حتى من هنا نوفيل ديابوزيتيف، ولكن كيعطينا هذاك اللي تابع ليه، كيعطينا ديما هذاك اللي تابع ليه. فوالا نرجعو هنا نديرو لو تكست نجيو لي بوليس. هادشي اللي كاين في الديابوزيتيف، سواء كاينه ديسبوزيسيون يعني لا ميم ديال التيم ديال ديسبوزيسيون فيد ولا فوالا الى عزلنا فيد درنا نوفيل. فوالا بوزيسيون عندنا هاد لاكوي كتكون من الغيبون اللي هو هذا الغيبون كتكون فوالا من بعد ما صوبنا كرياسيون درنا لا ميزون فورم اللي نرجعو لاكوي. هذا كتسمى لو غيبون. لو غيبون
كيتكون ديال لاكوي غير بريس بابيي ديابوزيتيف بوليس باراغراف ديسان اي موديفيكاسيون. ديابوزيتيف يعني هما هادو كندير كنعزل كاينه هاد الديابوزيتيف فيها هاد لي نوفو ديابوزيتيف يعني لانسيرسيون ديال ديابوزيتيف. الا عزلت هنا غادي انسيري ليا هاد ديابوزيتيف. فوالا كاين عندنا دوطخ كاين اشكال اخرين. حنا في الغالب كنعزلو لو فيد باش اننا نخدم على ديابوزيتيف ديالي كيف بغيت. ديسبوزيسيون كندير لو تيم. هاد ديسبوزيسيون يعني كنعزل لو تيم. الا خليت هذا هنا وجيت ودرت نوفيل غيعطيني هاد الثاني. انا بغيتو ديما فما يبقى يدير يبقى يعطينا لي فيد. كنعزل من هاد ديسبوزيسيون تيم كنعزل فيد. بون واخا غندير انا نوفو غيعطيني غير هذاك لو فيد. ولا درت اي تيم من هنايا كيبقى يعطيني هو نيت اي واحد عزلته في هاد ديسبوزيسيون في هاد التيم. هاد ريطابلي كيرجعني لاخر اكسيون درتها. هاد اجوتي اون سيكسيون. فوالا يعني بحال كتعطيها واحد لو نون ديالها ولا لي ديسبوزيتيف 1 2 3 4. درت 2 غادي يعطيني نيميروطاسيون ديال ديسبوزيسيون. فوالا هنايا كنكليكي عليه بلا ضروات. الا بغيت نسيبريمي ديابوزيتيف سيبريمي لا سيليكسيون. فوالا غادي نجيو لهنايا. فوالا غادي نجيو لهنايا لو جروب بوليس. نشوفو الجروب الثالث اللي هو بوليس. بريس بابي غنرجعو ليها من نساليو من بوليس. فوالا في الجروب بوليس عندنا هادي ديال النوع ديال الخط. فوالا انا في الغالب باش كنخدم كنصوب طاهوما ولا عندي 3 ولا 4 انواع ديال الخطوط. عندي كاينه كاليبري كاينه طاهوما وكاينه جيورجيا. انا هذا اغلبيه اكثر خط كان كيعجبني هو جيورجيا. من هنا راه كتجينا وكتشوف الخطوط اللي بغيتي الخط اللي يعجبك تخدم به. فوالا نكتب هنايا سامسوفت. هنايا لاطاي سيليكسيوني كلمه كنشوف لاطاي اللي كوريسبوندون ولا اللي كيوالمني هنا مع الكلمه سامسوفت تاع 44 ياك. فوالا دابا مزيان. فوالا دابا غنشوفو جروب بوليس. كاينه هاد لاكاز هادي كنغيرو منها الخطوط تعزل الخط اللي بغيتي. من هنايا كتشوف الخط اللي كيوالمك. انا في الغالب كنعزل الخط اللي سميتو جيورجيا. فوالا ومن هنا كنتحكموا في لاطاي ديال الكلمه اللي عندي. كنسيليكسيونيها وكنغير لاطاي ديالها كيف بغيت. كاينه هاد كغا الا بغيت ترجعها اون كغا. هادي ايطاليك الا بغيت ترجعها مايله. هادي سوليني الا بغيت نسطر عليها. فوالا وهاد اس اللي هي اومبر هي زعما واخا كدير الكلمه واحد الخيال او الدال. فوالا كيولي عنده واحد الخيال. فوالا انا حيدتو كيبان الفرق. فوالا وغنزيد واحد الكلمه اخرى هنا اللي هي بريزنتر. اخدات نفس الى سيليكسيونيزا حيد ليها لا ميزون فورم نرجعها شويه كبيره بحالها. فوالا وغادي نزيد كلمه اخرى باوربوينت. فوالا قلنا في الفيديو الاول ديال بريزونطاسيون ديال باوربوينت كانت سميتو بريزنتر قبل ما تولي سميتو باوربوينت.